فكرة فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أساطير المساطرين. طبعا اليوم بدنا نصور أول فيديو طويل حيكون عن خدعة الشوك شوك. فطبعا راح أفتح اليوتيوب عشان نبحث عن خدعة. تاني يا مالي يا مالي يا مالي. Okay، لا ما بدنا ناخذها اختيارها. रुको जरा، सबर करो। الهند، هذا هندي يعني. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। قلنا ما بدنا خدع، ما بدنا كذب. خلني أوقف. صرنا نشوف كثير خدع موجودة في التيك توك، واحنا ما ندري اذا هذه الخدع بتزبط معانا او ما تزبط معانا. يعني زي هذه الخدعة اللي بسببها خدعة. Okay، بسم الله نبدا باول خدعة. Okay، طبعا يا شباب انا شلت الاغنية خدعة لكي ما ابلع قديمة. Copyright. طيب. لا. Okay. طيب يا جماعة، أنا شفت الفيديو على فكرة، حافظ كل الخدع بس عشان ما نحرق الفيديو. طيب. لا. اوه والله راح level يصعد. 90 ما شاء الله هو. والله صعد، والله صعد. Oh, man. Damn. I should have finished those deep والله. fried chicken wings from last night. I'm starving. وين أحط؟ حطه في طي. طبعا إذا شفتوا شوي lag بالفيديو اعرفوا إنه هذا الهاتف ضعيف. وين تبع 12 Galaxy؟ يا دين أم تم تأ تأ تم تم. خلينا نشتري لنا شي سلاح عشان ما يتفقع وجهي. وأهم شي نشتري بارافال عشان يعني. الله أكبر. بس طبعا لا تهتموا للضجة. ايه هذا واحد عم يسوي خدعة والله. هلا. lag lag lag. رح نسكبلكن لحد ما ايوه ايوه، انا عارف انه في هذا المتابعين بيحكوا صح. لا تحكم على الكتاب من غلافه، غلافه يكون كلب ولكن من داخله كلب. يا دين أمي. يا نرجع خلاص، ما راح اسكر عشان ما يروح عليك الجميل. يا كلب. اللاج عندي مش طبيعي أو مش طبيعي اللاج. لا يا جارينا النجدة، النجدة جارينا، جارينا أرجوك يا النجدة. يا دين أمي. okay أحلى. لا تعال يلا كده احلى اوي اوي احلى. والله إذا ما زبطت لك في الفيديو والله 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 إذا ما ترحت في الفيديو والله مع السلامة، أشوفكم بعد 200,000. باي.